الله على لحمة العزومات، اللحمة الخطيرة جدا تنفع لعزومات رمضان. لحمة الأفراح جميلة جدا، هتعجبكم زي الزبدة. بصوا جمالها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بألف خير. النهاردة ان شاء الله هعمل معاكم طريقة عمل لحمة الأفراح أو لحمة العزومات في البيت. بتاعت الطباخين، جميلة جدا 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 وخطيرة والطعم رهيب. بجد هتعجبكم جدا، دايبة دوب زي الزبدة، حلوة جدا حتى باين على منظرها وعلى شكلها. يلا نشوفوا مقاديرنا ونشوفوا وصفتنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. بس يا ريت قبل ما نبدأ الوصفة بتاعتنا، يا ريت تشرفوني بالاشتراك وتفعيل الجرس على الكل علشان يوصل لكم كل جديد. معانا هنا بصلتين كبار حلوين كده متقطعين جوليان، تمام. ومعانا جزراية وسط، تمام. ومعانا كيلو لحمة. اللحمة بتاعتك زي ما تحبي، عايزة كيلو عايزة اكتر اللي يريحك. ومعايا كمان طماطميتين، تمام كده. هجيب هنا ايه، في الحلة بتاعتي هنزل بمعلقة سمنة، تمام. اي مادة دهنية عندك انزلي بيها. هاخد معلقة كده صغيرة، تمام كده، تسخن معايا وابدأ انزل باللحمة بتاعتي. خلاص. يا ريت لأول مرة يشوفني يشترك ويفعل الجرس. حط اللايك يا جماعة، اللايك هو اللي بيرفع الفيديو فضلا وليس أمرا، ما تنسونيش في اللايك. تمام كده. اهو نزلنا باللحمة بتاعتنا بعد ما السمنة بتاعتنا سخنت حلو. اهو تمام كده. انا هديها صدمة، هديها صدمة من فوق ومن تحت، تمام. انا هسيبها تاخد كده ايه، تحمر من تحت وابدأ اقلبها على الوش التاني. اهو بجد جربوها هتعجبكم جدا. عفوا. جميلة جدا جدا، حلوة قوي، طعمها تحفة. كمان الصوص بتاعها او الخلطة بتاعتها بتبقى خطيرة. جربوها بنفس الطريقة، ان شاء الله تعجبكم. هنا جبنا برضو طاسة تانية، بدأت علشان انجز بس كده ايه واخلص قبل الفطار. جبت طاسة تانية وحطيت فيها معلقة صغيرة زبدة او سمنة، ونزلت بالبصلة بتاعتي. انا هدبل البصلة كده واخليها تصفر معايا. اهو. يبقى انا هنا حاطه اللحمه بتاعتي وهنا حاطه البصله. هنا هعمل لها الخلطه بتاعتها علشان تبقى جاهزه معايا، بس علشان ايه، ما نتاخرش في الفطار بتاعنا. خلاص. هنا هنزل بالبهارات بتاعتي، ورق لوري وحبهان على اللحمه بتاعتي. اهو ورق لوري وحبهان، تمام. عشان انا هسلقها، يعني انا في الاول هسلقها، لازم أنا اسلقها سلقه حلوه كده. خلاص. هشوح كده معاها البهارات بتاعتي اهي، تمام. وهنزل بعد كده عليها بالميه. بصوا ما شاء الله جميله جدا جدا جدا. هنا كمان البصله بدات اهي تدبل معايا. هنزل بالفلفل بتاعي، ده فلفل حامي. لو انتي حابه مش حابه تضيفي الفلفل الحامي مش مشكله، ما تضيفيش فلفل. احنا بنحب الحاجه سبايسي بصراحه، فانا حطيت فلفل سبايسي كده. انا حطيت حبيتين فلفل. لو انتي حابه ما تحطيش خالص ما تحطيش، حابه تضيفي حته صغيره برضو اللي يريحك. بعد ما نزلنا بالفلفل بتاعنا ودبلناه حلو مع البصله، هنبدا ننزل كمان بالجزر بتاعنا ونقلبه خلاص تقليبه. كده. هقلبه تقليبه كده يدبل معايا برضو البصل المبشور، اسفه، الجزر المبشور، تمام. انا جبت جزرايه وسط كده وبشرتها، تمام. وبعد ما دبلت البصل والفلفل نزلت بالجزر بتاعي وقلبته تقلبتين دي معايا. بدأت انزل بالطماطم بتاعتي المتقطعه مكعبات صغيره. الطماطم دي قد ايه، ربع كيلو، ربع كيلو طماطم متقطعه مكعبات صغيره. هقلبها تقلبتين كده برضو تدبل معايا برضو في الخلطه بتاعتي اهي. هنا كانت اللحمه خلاص اتحمرت كلها. اهو
حاجة اللهم بارك، ما شاء الله حلوة جدا. بدأت كده انزل بالمية بتاعتي اهي. انا عايز اللحمة بتاعتي تتسلق. كده انا مش هحط لها ملح ولا هحط لها اي حاجة. انا هسيبها بس كده ايه، تستوي معايا وتتسلق، وهرجع لها بعد ما تستوي. هنا بعمل في الخلطة بتاعتي لسه اهو. تمام اهو كده. هبدأ بعد اللحمة طبعا ما اتسلقت، هبدأ اخد من الشوربة بتاعتي اهو. تمام. واحط في الخلطة بتاعتي شوية شوربة حلوين يعني، مغرفتين تلاتة كده، او معلقتين تلاتة كبار. تمام. وهسيبها تغلي غلوة غلوة كده، وهبدأ انزل لها بالبهارات برضو بتاعتي. خلاص كده. يا ريت اللي وصل معايا لحد هنا ما ينسانيش في اللايك، حط اللايك. تمام. هنا هبدأ انزل بالبهارات بتاعتي، نص معلقة صغيرة ملح، نص معلقة فلفل اسود. زي ما حضراتكم شايفين اهو، ماشية معاكم خطوة خطوة. كملوا معايا الفيديو للآخر وانتوا هتعرفوا كل اسرار اللحمة بتاعتنا. لحمة العزومات. نزلنا ببهارات لحمة، نص معلقة صغيرة بهارات لحمة، نص معلقة كزبرة، نص معلقة بابريكا. خلاص. نزلنا كده بكل بهاراتنا، وهقلبها تقليبة واسيبها تدبل كل الخضار بتاعي ده يدبل معايا ويتسبك. هنا كانت اللحمة خلاص داخلة على سوا. تمام. هنا حبيت اضيف لها السبع بهارات. تمام. كده خلاص. وحطينا فلفل اسود برضو. يبقى بهاراتنا نص معلقة صغيرة ملح، نص معلقة صغيرة بابريكا، نص معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، نص معلقة فلفل اسود، نص معلقة بهارات لحمة، نص معلقة صغيرة اللهم صل على سيدنا محمد. احنا كده قلنا كل بهاراتنا، يبقى كده تمام. هنا كمان اللحمة بتاعتنا اهي بتغلي. هبدأ انزل بالملح بتاعي. انا ما نزلتش بالملح بتاعي وهي اول ما حطيتها على النار، علشان الملح بيأخر عملية السوا. هنا كنت ضفت معلقة ملح اهو، وسبتها تغلي غلوة. تمام كده. انا هطفي عليها كده وخلاص استوت معايا. هنا بدأت اجيبها في الصينية واحط عليها الخلطة بتاعتي اهو، وهغطيها بورق سلوفان واحطها في الفرن. يبقى انا جبت الخلطة بتاعتي وحطيتها على اللحمة، وحطيتها في الفرن وغطيتها بورق سلوفان. خدت كده ايه، وش من تحت كده غليت غلوة، وبدأت احطها، اشيل السلوفان واحطها تحت الشواية. بصوا جمالها، بصوا ما شاء الله جميلة جدا. اللهم بارك. حلوة حلوة حلوة. جربوها بنفس الطريقة وان شاء الله هتعجبكم. طعمها خطير. جربوها وقولوا لي رأيكم، هستنى رأيكم في الكومنتات. بصوا الصوص بتاعها بيتغمس بالعيش او تاكليه مع رز. حلو جدا جدا. اللحمه دايبه دوب ما شاء الله. بصوا مش مستحمله ان انا امسكها اهو. جربوها بنفس الطريقه وان شاء الله تعجبكم. انتظروني ان شاء الله في فيديوهات جديده حلوه في رمضان. رمضان كريم وكل سنه وحضراتكم طيبين. استنوني في فيديو جديد. مع السلامه.